السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بصحه وعافيه ان شاء الله. اليوم البنات جيتكم بغوسات للتحليه رمضانيه، ان شاء الله تعتمدوها وتسيوها وتعتمدوها في سهراتكم الرمضانيه ان شاء الله. كما راكم تشوفوا هاد التحليه اسمها تحليه الفواكه، يعني نص فلان ونص كيما سلطه فروي. يلا نبداو التحليه تاعنا وان شاء الله تعجبكم. فوالا البنات، هنايا جبت الفاكهه تاعي اللي كنت غاسلتها. ما نحتاجوش بزاف، نحتاجو حبه شينا، نحتاجو حبه تفاح، نحتاجو ثاني شويه تاع فريز، يعني اللي عندك. كما راكم تشوفوا هنايا قسمت حبه التفاح، ومن بعد حكيت عليها هذيك طرونش تاع الليم، يعني باه ما تتاكسدش كم تشوفوا تدي هذيك لاكولار اللي ماشي شابه. فوالا هنايا نحيت لها هذوك هذيك الزريعه تاعها. فوالا هنايا من بعد نقطعوا الحبات التفاح تاعنا الكارويات الصغار كما راكم تشوفوا. يعني هنايا ما تاكسدوليش، يعني خدمتهم كيما هاك عطاوني نتيجه مليحه. فوالا انا ما بغيتش نحي لهم القشره تاعهم باه تبان هذيك لا كولور من بعد في التحليه تاعنا. فوالا هنا قطعتهم كما راكم تشوفوا، يعني ما تحتاج بزاف فاكهه، تحتاج غير حبه من كل فاكهه اللي عندك. فوالا قطعوهم تي مورسو كما راكم تشوفوا، يعني تبدلوا من هذيك الشكل تاع سلطه فروي، تبدلوا من الشكل تاع الفلان، يعني الكلاسيك. سبحان الله، يعني نبغوا نفرحوا رواحنا مع اللي راه جاي رمضان وكاع، وكرهنا هذوك تحليه تاع الكاطو وصوالح. يعني صاي نبدلوا، لازم نبدلوا. فوالا هنا نقطع فيها. ما بغيتش نقص من الفيديو، يعني بعد تشوفوا الخطوات كامله وتشوفوا كي راني نخدم فيها. فوالا نجيبوا الغرفيه تاعنا ولا الطاس اللي راكي باغي تحطي فيه الفاكهه تاعك. هنايا نحط فيه الفاكهه، نحط فيه التفاح هذاك اللي قطعته، وما تشدش الوقت، يعني قادره بالخوف يعني توجديها، ما تشدش الوقت. هنا يعني نقطع في الفراس تاعي. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا بعد ملي قطعت الفراس تاعي البتي مورسو، نديروها تاني في هذيك الغرفيه. ما عندنا علاه عندنا علاه نديرو كل وحده وحدها، لخاطر انا باغي نخلطهم. هنا درت عليهم عصره تاع نص حبه ليمون وخليتها بجهه، وهنايا نسحق الجو تاع التشينا. هنا عصرتها، هي ما كانتش عندي تشينا بزاف، كانت عندي غير حبه عصرتها. من بعد نخبركم واش نديرو بها. عصرتها وخليتها على جهه. فوالا هنايا ديت نص لتر من الحليب كما راكم تشوفوا، يعني اقل من نص لتر، وديت زوج فلون فاني. فلون فاني يجي شباب، يعني خير من هذاك تاع كراميل يجي شباب. سيوها ما شاء الله تعجبكم، انا عجبتني وانتم ثاني ان شاء الله تعجبكم. فوالا كما راكم تشوفوا هنايا نضيفوا لها مغرف السكر، ونضيفوا لها مغرف ماشي بومبي، يعني مغرف ممسوحه، مغرف ولا مغرف ونص من مايزينا كما راكم تشوفوا. وهنايا خلطوها مليح مليح، ومن بعد اللي خلطوها نحطوها فوق النار تدي. نبداو نخلطوا فيها كي تغلي الخليط تاع الفلو تاعنا. كي يغلي الفلو تاعنا نحوه، ومن بعد نجيبوا لي طاس اللي باغي نحطوا فيهم الفلان تاعنا. هنايا باه متخافي باه ما يتكسروا لك ولا رديهم حطيهم باه ديك لا فابور تطلع وانتي حاطتهم الفوق، يعني باه تتفاداي هذاك. انا هنايا درت لي 8 تاع لي طاس تاع فلان. كاين اللي تدي له 6، كاين اللي حسب اللي طاس اللي عندك. انا هنايا متعوضين، راهم يبانوا لكم كبار مي هما ماشي كبار، متعوضين. فوالا زدت
زدت حطيت في هادو لي غامقة منهم انا نطيب فيهم، وهادوك اللي منهيه هادوك زوج اللي زدتهم منهيه انا نطيب فيهم وندير دايرتهم للفلون، يعني متعدد الاستعمالات. فوالا كيما راكم تشوفوا نخلوهم شويه حسب اللي يحكموا رواحهم، هما يحكموا رواحهم بالخف. فوالا هنا من بعد اللي خلطت الفاكهه تاعي حطيتها فوق هذاك الفلون بعد اللي شد روحه. يعني بغيتي تدخليهم في الفريجيدار، بغيتي انا خليتهم غير من البرود وكاع خليتهم غير فوق البوطاجي حتى وين بردوا، يعني ما مديتش دخلتهم في الفريجيدار. فوالا وزعي هذيك الفاكهه تاعك كاع على السطح تاع فوالا كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله تعجبكم البنات وتسيوها وتخلوا لي رايكم، والتفاعل راه قليل وتشاركوها مع اصدقائكم ان شاء الله، وغادي تحتاجوها في رمضان ان شاء الله يا ربي. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا كي هذا السيرو اللي راكم تشوفوا فيه ماشي سيرو، هذيك عصير حبه تشينا اللي خدمتها قبيلتنا، زدت مغرف سكر وزدت زوج مغارف تاع مايزينا، ومن بعد يعني باه ما تتاكسدليش هذيك الفاكهه وتدي ديك لاكولار اللي ما نبغوهاش، وضفتها من الفوق يعني باش تجي طبقات، ومن بعد غادي تنشف من الفوق يعني يولوا 3 طبقات، طبقه فلون، طبقه فاكهه، طبقه تاع كيما الديكوجيل، كيما كراميل، كيما فوالا كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله تعجبكم وتسيوها وتخلوا لي رايكم وتجربوها وتشاركوها مع احبابكم ان شاء الله يا ربي. شكرا.